السلام عليكم. هذا اللينن الجديد، الوان جديدة وكلش حلوة. اللي حاب يحجز اسعارهن بعدهن بدا شوية صعود، بس بعدهن اسعارهن حلوة. شوفوا بس التشكيلة والالوان تخبل بعد جمال، كلش حلو. واللي يريد الدمعة هم موجود، واللي يريد البيلمع بيلمع همينه موجود من عنده. وهذا الدمعة وهذا اللمع، اللمع يمكن باقي 3 علاليق او 4 علاليق. واللي يريد باقي هاي علاقة وحدة المطبع بيها هيك مثل الطبع بيها، كلش حلوة.